طبعا يا جماعة، اي حاجه في الكون عندها مده صلاحيه، عندها مده بتاعت انتهاء، تمام معك؟ لكن يا جماعه، كريستيانو رونالدو ما يعني مقتنع انه انت حتى جوجل لا من تكتب يعني المنتهي، يعني شوف بين 100,000 مليون حاجة المصنوعة يجيب لك كريستيانو رونالدو. تتخيل يا جماعة، حتى جوجل، لكن هو ما مقتنع انه منتهي. يا جدو يا جدو، انت لقد بلغت من الكبر عتية، خلاص ما ينفع تلعب كورة، انت تنفع تقعد على كرسي متحرك ويدفروك وكده. خلاص الشيب ظهر فيك، الكبر ظهر فيك حرفيا. لو ما ظهر فيك في العضلات عشان انت بتتمرن، ظهر في ادائك في الملعب. فما في داعي تثبت لنا بعقلك انك انت صغير. نحن شايفينك في الميدان صراحة كده يا جماعه. ونقول لكم الاحصائيات انه ليه انتهى يا جماعة. المنتهي من 2020 يا جماعة ما شال ولا بطولة. تتخيل يا جماعة، من 2020 ولا هو 19، منذ انتقاله من ريال مدريد، ما عارف عام كم، لكن غايته ما شال بطولة غير بطولة واحد اسمها شنو كده، الملك في السعودية، وهي دي يعني ادوها له كده سهي بس عشان مسيرته ما تكون يعني 5 سنة بدون بطولة كأسطورة. الأسطورة يا جماعة أكثر لاعب متسول داخل مناطق الجزاء، بحثا يقع وبحثا عن ركلات الترجيح والاعتراض على قرارات الحكام. تتخيل يا جماعة لو مسكنا بس مسيرة كريستيانو رونالدو من 2019، أكثر لاعب وقوعا للتسلل في التاريخ في 7 سنوات، في 5 سنوات فقط، خليك من اللي فات، بس 5 سنوات فقط. أكثر لاعب أصاب الجمهور والطيور والشواطين من الركلات الحرة المباشرة. أكثر لاعب ظهر في إعلانات الشامبو للشعر، للدقن، للشنب، للحاجات كثيرة. أكثر لاعب اكتشافا للدول والقارات في العالم. صحيح البرتغال رائدة اكتشافات في الجغرافيا عموما، معلومة كده قريناها زمان. فرونالدو أعاد الاكتشاف، ما عارف سلوفينيا، ما عارف مالطا، جبل طارق، جبل عامر، جبل موي، جبل جبال كده، هملايا. أكثر لاعب حلما بالتفوق على ميسي في المسيرة الكروية، حلما حلما. أكثر لاعب بكى في وجه الأرض في المستديرة، يعني أكثر لاعب بكاء في تاريخ الكرة. يعني لا لا، دي لو خشينا في تفاصيلها بيودينا كتير. خلينا ننتقل للي بعد. أكثر برتقالة فاسدة في المنتخب بالذات حاليا، يعني زي ما قالوا البصل الفاسدة تفسد باقي البصل. المعلومة دي أنا صححتها حاليا، البرتقالة الفاسدة تفسد باقي البرتقالات. يعني في المنتخب بالذات شجرة واقفة في نص هنا فسدت. لكن آخر معلومة يا جماعة بالنسبة لكريس، أكثر لاعب لمس جورجينا. دي حلوة صح؟ والله العظيم أكثر من لمس جورجينا في التاريخ ما في. يا جورجيانو خلاص انت مسيرتك انتهى كده، لغاية هنا نقيف. والله العظيم يعني انت اسطورة ما دارين نشمط فيك.